طبعا يا قلبي، كالعادة يا سادة، شي اكيد المتكلم على المايك حمودي سند الحلة. نجيب لكم هذا سالب ابن السالب، قائد الشرق الاوسط، خاف ينكر امانيك. مهم يا قلبي، نجيكم من البداية. يا عمري، طبعا هذا حسابي قلت له نو بصمة، نشوفكم صوته. تخاف ينكر. بصمة مسوي لك مقطع وجاي تصممه وحاط الزور على العالم وتكذب على الناس، وين تقدر لي؟ ها يا عمرو صوته، بس اشوفكم بعد بصمة بصوته. وينه؟ المهم يا عمر، هنا يقمز على البنية، احصرك وخليك تبكين. هذا صوته. ما تقدروني، حتى لو تزورون ما تقدروني. ابن بلات وين جت اختك كان. المهم يا قلبي، قدامكم قلت له بصم، هذا هو المايك، خاف يقول بصم بظهره، هو متفاعل هنا. هاي يا عمر 9 keyboard، هاي 2، هاي 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. هنا يا عمر شو ايش قال؟ 11، 12، 13، 14، 15، 16. وهذا يا عمر كسر مايك. أمانيك وين ما تشوفوه كتلوب بالنعال. أنا أشوفكم هنا يزور عليه السالب ابن السالب. قلت له بصم وجايك يا عمري، قلت له بالوحدة، قال شريت للوحدة، قلت له بصم هسه، قال okay. المهم يا قلبي، هنا يزور علي يا عمري. شوف التزوير هاي قدامكم، شوف شلون مبين مزور. المهم يا عمري، أنا أشوفكم سالب ابن السالب. هاي هنا الوليد خرط الخطية ما قاوم. المهم يا عمري، شوف شلون يزور. هاي قدامكم كتابة بالصورة، راح اشوفكم هسه. عمري هاي الكتابة اللي هنا ما ببصماني. المهم سالب، اشوفكم الخرطة مالته. هاي خرطته يا عمري، هاي خرطته 59 بابا، سالب ابن السالب. وهذا صوته. دمشي لاني يشمك سالب ابن السالب. كان على المايك حمودي سند الحلي.